Bonjour chers étudiants, معكم لولي عبد الرحيم فورماتور جيستيون ان شاء الله نكون على الشابتر ديال كونطابيلتي جينيرال. دونك بالنسبه للناس ديال اس 2 لافاك والناس ديال بكالوريا دونك غنعملو ديال بروفيزيون ونبداو بكريون سكريون. غنعملو دو فيديو خاصين بروفيزيون كريون سكريون. دونك غنعملو بروفيزيون اليوم عادي واحد ابليكاسيون صغيره. الفيديو الثاني on va développer quelques exercices. دوك نقراو كريون سكريون نبداو بالاكزرسيس الاولاني. دوك اولا ليكزومبل كي قلنا ليكزومبل في لو 24 2020 vente de marchandises au client Saïd d'un montant vers Medium hors taxe TVA est de 20% à crédit. La facture numéro F 21 sur travail à faire, établir la facture ou passer les écritures journal. Donc c'est rappel داكشي اللي شفنا في السنة في اس 1 واللي شافوه في الناس ديال اولى باك. دونك هادشي ديال ساهل باش من هاد ليكزومبل ابارتي من ليكزومبل غنشرح لكم كيفاش نعملو بروفيزيون واللي كان اللي يمكننا نطيحو فيه. دونك لا فاكتور هي هادي. دونك كنعملو هنا كنعملو المدينة ولا دات وكنعدلو لا فاكتور وكنعملو هنا السلعة ديالنا لا مارشانديز وكنعملو تيفيا وكنجمعو التيفيا. دونك لا مارشانديز عندنا 20,000 تيفيا 20%. دونك كنعملو 20,000 مضروب في 20% تعطينا 4,000 والتوتال تي تي سي هي 24,000 درهم. دونك حنا عندنا الفونت دو مارشانديز. دونك الفونت كتكون هنايا كتدخل مونطون اور تاكس نت كوميرسيال بما ان ما عندناش لي ريدكسيون دون نت كوميرسيال. وهنا عندنا تيفيا فاكتوري مع الكليون. دونك هذا هو الجورنال. دونك ندوزو للكا ديالنا في كلاسمون كليون. دونك هنايا الكليون تعاملنا مع سعيد. حنا تعاملنا معاه جا سعيد قالنا سيدي انا راه ما نقدرش نخلصكم راه ما عنديش فلوس ولا يمكن نعطيكم قدا وقدا ما عنديش فلوس كاملين. المهم بدا كيتماطل ما صدق ماشي كليون فيدال يعني بدا كيدخل يخرج في الهضره كيقول لك انا نقدر نخلصك نقدر ما نخلصكش. دونك الشركه اش كتقول بما ان الكليون هذا ما بقاش ليغال معايا وما بقاش معقول معايا. دونك اول حاجه خصني نحتاط ونعمل لي بروفيزيون خصني نكلاسيه رجعو كليون ليتيج. دونك كيفاش نعملو هاد كليون سعيد؟ الكليون سعيد نو زافيس كي نو با بيي لا سوم دي يعني حنا كنسالو 24,000 درهم راه ما يقدرش يخلصنا فيها. دونك اي نسبيغ ريكوبيري 70%. اتفقنا مع الشركه اتفقت مع سعيد تقول له المهم انت كتقول ما عندكش فلوس اذا شحال تقدر تعطينا؟ كيقول لا انا نقدر نعطيكم 70%. دوك نلاحظوا غنسترجعوا 70% بحق نضيعوا في 30%. ديك 30% خصنا نعملوا بروفيزيون خصنا كرياسيون ديال بروفيزيون. دونك اول حاجه في ليكريتور جورنال باسي لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون. اول حاجه كنقول هاد الكليون راه مابقاش كليون نورمال. دونك خصني كلاسيه. دوك الكليون في الجورنال اللي قبل هذا كنا دوزنا هنايا كان كليون هنا فونت مارشانديز دي كليون اللي كان عندها في الدي بي رجع في كريدي وكنعوضو بكونت اخر كليون دوتو دي تي في. هنا راه ما عملت والو انا سوبريمت كليون كانت عندي في الدي بي 20,000 24,000 دابا رجعتو في كريدي 24,000 درهم صافي كونت كليون تسولدا مابقاش زيرو وعوضناه بكونت اخر. عوضنا بحال اللي كاين شي ملاعب يخرج ملاعب يدخل ملاعب اخر. دونك خرجنا كليون عوضناه بكليون دوتو ولي تي في ب 24,000 درهم. دونك حسبوا بروفيزيون. دونك بروفيزيون قلنا هاد السيده سعيد كيقولنا نقدر نعطيكم 70% دو لا كريونس. دونك شحال هي لا كريونس اللي كنسالو 24,000 درهم. دونك خصنا نحسبو بروفيزيون خصنا نعملو هادشي 30% اللي نديرو فيها خصنا نعملو الدوطاسيون ديالو. دونك كيفاش كنعملو الدوطاسيون كنحسبوها بأور تاكس. دونك هاد 24,000 درهم تي تي سي. دونك كلاسمون كنكلاسيه في تي تي سي عقلوا عليا كلاسمون تي تي سي. وهنايا خصني بروفيزيون خصنا نحسبها بأور تاكس. كنعمل بروفيزيون 24,000 درهم هي هادي نقسم على 1.2 باش نحولها أور تاكس ونضربها في 30% تعطينا 6,000 درهم. دونك كنعمل dotation d'exploitation provision pour dépréciation des créances de l'actif circulant مع provision pour dépréciation du client et contrat attaché 6,000 درهم مع 6,000 درهم. دوك هادي هي الكريتي ديال البروفيزيون في الكال الاولانيه. الكليون اللي لا تعاملنا معاه المره الاولى طيحنا معاه في مشكل دونك كنكلاسيوه. دوزو الكات الثانيه كليون انسولفابل. حنا نعتبرو في هاد لي كات الثانيه ان كليون ساعد في الاول قال لك اسيدي انا ما نخلصكش. في لي كا اللي دوزنا دابا في كلاسمون كان عنده واحد الامل ان سعيد يعطينا 70%. بحق في الكا هادي قال لك سعيد انا ما نعطيكش فلوس عنده مشكل ماده فلوس ما كاينش سيتياسيون. دونك لو كليون سعيد نو زافي سكيلي دون اون سيتياسيون ديفيسيل
situation financière difficile et qu'il ne peut pas payer la somme دي، يعني ما قدرش يخلص 24,000 درهم، يقول لك انا ما عنديش، كتقول تقدر تعطيني شي حاجه، يقول لك انا ما عندي ما نعطيك، انا ما عنديش فلوس. دونك اوتوماتيكمون الكليون رجع انسولفابل. دونك ملي كيكون عندنا كليون انسولفابل، كيفاش كنعمل ديك 24,000 درهم الكليون اللي كانت عندي في الديبي. دابا هاد الكريتور ما عندها حتى علاقه بالكريتور اللي داز دابا على ليطا ان. دوك ليطا ان انديبوندون مع ليطا دو، كل وحده بوحديتها، هي الاخرى كا وهادي كا، سون دو كا ديفيرون. دوك انا في هاد الكا هادي الكليون كان عندي في الديبي في لافاكتور الاولانيه، دونك كانت عندي 24,000 درهم في الديبي، كنرجع في كريدي 24,000 درهم، وكنعمل هنايا بيرت سور كريونس ايريكوفرابل ولا كريونس دوفوني ايريكوفرابل. يعني الكونت سميتو بيرت سور كريونس ايريكوفرابل ولا كريونس دوفوني ايريكوفرابل، كنعملوها اور تاكس. يعني هاد 24,000 درهم نقسمها على 1.2 تعطيني 20,000 درهم، وكنعملها التيفيا ديالها فاكتوري. الا لاحظتو التيفيا فاكتوري عندي في الديبي، علاش؟ حيت كانت عندي فونت هنايا مع ايتا تيفيا فاكتوري، وميمكنش الكليون يخلص الفورنيسور يخلص جوج مرات، يخلص جوج مرات التيفيا الدولة، هو يعقد الدولة بأن راح واحد السلعة كنت بعتها وكنت عملت التيفيا للكليون، الكليون ما يخلصني، دوك واحد لاسون التيفيا خصني نزولها، ما ندخلش في الكالكول ديالي. دوك هنايا من بيرت سور كريونس ريكوفرا 20,000 درهم، وهنا ايتا تيفيا فاكتوري 4,000. عقل على الكليون خصو يخرج بتي تي سي، وهنا كنكلاسيه اور تاكس، هنا بيرت سور اور تاكس، وهنا التيفيا ديالها. دونك هنا ندوزو ليكزومبل. دونك واحد بتي ابليكاسيون. دوك عندنا لا سوسيتي، دوك لا سيتياسيون دو لا سوسيتي ازيرا اس ا افون انفونتير 2020. عندنا ليطا، عندنا لي كليون، عندنا لي كريونس تي تي سي، عندنا لي زوبسيرفاسيون. عندنا ايمن وداير لهم وعد. اي بالنسبه لايمن عندنا كريونس تي تي سي 60,000 درهم، لا بيرت بروبابل 40%، دوك غنديرو في 40%، دوك غنعملو لا دوتاسيون ولا لا بروفيزيون على 40%. بالنسبه لدايره 4,800 بارتيغ سون ليسي ادريس. دوك هذا سنا كليون انسولفا، ما عارفينش فين هو، واش هاجر، واش خرج على البلاد ولا باقي في البلاد، المهم ما عندناش لادريس ديالو. دونك اوتوماتيكمون سنا كليون انسولفا، ما عارفينش فين هو. بالنسبه للموعد 8,000 درهم كليون تي تي سي، دونك اون بونس ريكوبيري 40%، غنرجع 40%، دونك غنضيع في 6%. دونك اوتوماتيكمون غنعمل لا بروفيزيون على 60%. دونك طافي افير باسي ليزيكوتير نيسيسير او جورنال. دونك غنعملو كل كاب بوحديتها باش يسهل علينا في ليكسبليكاسيون نتوما تفهمو مزيان. دوك نبداو باول واحد، نبداو ايمن. دوك ايمن عندنا 60,000، عقلوا على 60,000 درهم، ولا بيرت بروبابل 40%، الدليل عندها 4,800 بارتيغ سون ليسي ادريس. دونك هذا سي ان كليون انسولفابل، وموعد عنده 8,000 درهم، اون بونس ريكوبيري 40%، دونك غنطيح في 60%. دونك قلنا بالنسبه لايمن عنده لا كريون 60,000 درهم تي تي سي، دونك نحولها اور تاكس نقسمو على 1.2 تعطينا 50,000، بيرت بروبابل 40%. دونك لا دوتاسيون 50,000 مضروب في 40% تعطينا 20,000. دونك نعملو دوتاسيون على 20,000 40%. كيفاش ندوزو للكيسيون ديالنا؟ اول حاجه دوك ستا نوفو كليون، اول مره نتعاملو معاه. دونك اول حاجه خصنا نكلاسي واحد. علاش باش عرفتو كليون جديد نوفو كليون؟ حيت ما عنديش شي بروفيزيون قديمه. اذا كان ديجا عندي بروفيزيون ما نكلاسيش، كون كوا بانه عاد اول مره نتعاملو معاه وطحنا معاه في مشكل، دوك خصني نكلاسي كليون دوتو اللي تيجيو مع كليون، كنكلاسي 60,000 مع 60,000 اون تي تي سي، كنكلاسيهم تي تي سي، كنعمل كلاسمون كليون ايمن، كنكلاس 60,000 درهم، عاد كنعمل دوتاسيون. دوك عندنا دوتاسيون كيفاش كنا حسبناها، جبرنا هي 60,000 على 1.2 مضروب في 40% تعطينا 20,000 درهم. دونك هنا كانوا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس لاكتيف سيركيلون مع بروفيزيون بور ديبريسياسيون كليون اي كونتراتاشي. هذا بالنسبه لايمن قلنا ضيعنا في 40%. ندوزو دليله. Donc pour client دليله il est parti sans laisser son adresse, donc la créance est devenue irrécouvrable. يعني راه ما نسترجعوش، ما عارفينش داك الفلوس ديالنا مشاو في الهواء، ما عارفينش كيفاش نسترجعو. دونك شنو كنعمل هنايا؟ اول حاجه كانت عندي كريونس 4,800 درهم تي تي سي، دونك خصني كلاسيه 4,800 درهم تي تي سي. لا بيرت سور كريونس هي 4,000 درهم اور تاكس، كنعمل 4,800 نقسمها على 1.2، هنا ايتا تي في فاكتوري 800 درهم. دونك عملنا 4,800 على 1.2 تعطينا 4,000 درهم، و 4,000 درهم الا ضربنا في 20% تعطينا 4,800 درهم. دونك هادي بالنسبه للكليون دليله. ندوزو دابا دوطخ كليون
موعد. دوك بالنسبه للكليون موعد سي ان نوفو كليون، قلنا اون بونس ريكوبيري 40%، دوك غنضيع في 6%. دوك بالنسبه للكليون موعد اول حاجه خصني كلاسي سي ان نوفو كليون، حيت ما عنديش شي بروفيزيون اونسيان، دوك باقي ما عنديش شي اونسيان. دوك عاد اول مره نعمل الدوطاسيون. دوك اول حاجه بما اني اول مره نعمل الدوطاسيون خصني نكلاسي كليون دوتو ليتيجيو 8000 درهم مع كليون 8000 درهم. دوك كنكلاسي كلاسمون كليون موعد 8000 درهم. بعد كنعمل بروفيزيون، قلنا اون بونس ريكوبيري 40%، دوك غنضيع في 6%. دوك هاد 8000 درهم غنقسم على 1.2 باش نحولها اور تاكس، ونضربو في البورسونتاج اللي كنضيع فيها. شحال غنضيع؟ نضيع في 600. هما عطينا في الاكزيرسيس ريكوبيري 40%، دونك لا بيرت هي 60%. دونك 8000 درهم نقسم على 1.2 ونضربها في 6%، تعطيني 4000 درهم. دونك كيفاش ندوز لي كريسيو ديال الدوطاسيون؟ هي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس لاكتيف سير كيلو مع بروفيزيون بور ديبريسياسيون كليون اي كونتراتاش 4000 درهم. دونك هادشي هذا كان ملخص على الفيديو الاولاني. دونك كان سامبل، دونك حنا اعتبرنا لي كليونات اول مره كنتعاملوا معاهم. دونك ان شاء الله الفيديو المجاي نعملو بان ديجا كانت عندنا بروفيزيون، ديجا عندنا ريغلومون انسي دي سويت. دونك جو فو سويت بون كوراج ا تو الموند، رمضان مبارك سعيد.